المزمور 136. احمدوا الرب لأنه صالح، لأن إلى الأبد رحمته. احمدوا إله الآلهة لأن إلى الأبد رحمته. احمدوا رب الأرباب لأن إلى الأبد رحمته. الصانع العجائب العظام وحده لأن إلى الأبد رحمته. الصانع السماوات بفهم لأن إلى الأبد رحمته. الباسط الأرض على المياه لأن إلى الأبد رحمته. الصانع أنوارا عظيمة لأن إلى الأبد رحمته. الشمس لحكم النهار لأن إلى الأبد رحمته. القمر والكواكب لحكم الليل لأن إلى الأبد رحمته. الذي ضرب مصر مع أبكارها لأن إلى الأبد رحمته. وأخرج إسرائيل من وسطهم لأن إلى الأبد رحمته. بيد شديدة وذراع ممدودة لأن إلى الأبد رحمته. الذي شق بحر سوف إلى شقق لأن إلى الأبد رحمته. وعبر إسرائيل في وسطه لأن إلى الأبد رحمته. ودفع فرعون وقوته في بحر سوف لأن إلى الأبد رحمته. الذي سار بشعبه في البرية لأن إلى الأبد رحمته. الذي ضرب ملوكا عظماء لأن إلى الأبد رحمته. وقتل ملوكا أعزاء لأن إلى الأبد رحمته. سيحون ملك الأموريين لأن إلى الأبد رحمته. وعوج ملك باشان لأن إلى الأبد رحمته. وأعطى أرضهم ميراثا لأن إلى الأبد رحمته. ميراثا لإسرائيل عبده لأن إلى الأبد رحمته. الذي في مذلتنا ذكرنا لأن إلى الأبد رحمته. ونجانا من أعدائنا لأن إلى الأبد رحمته. الذي يعطي خبزا لكل بشر لأن إلى الأبد رحمته. احمدوا إله السماوات لأن إلى الأبد رحمته. المزمور 137. على أنهار بابل هناك جلسنا، بكينا أيضا عندما تذكرنا صهيون. على الصفصاف في وسطها علقنا أعوادنا، لأنه هناك سألنا الذين سبونا كلام ترنيمة، ومعذبون سألونا فرحا قائلين: رنموا لنا من ترنيمات صهيون. كيف نرنم ترنيمة الرب في أرض غريبة؟ إن نسيتك يا أورشليم تنسى يميني. ليلتصق لساني بحنكي إن لم أذكرك، إن لم أفضل أورشليم على أعظم فرحي. اذكر يا رب لبني آدوم يوم أورشليم القائلين: هدوا هدوا حتى إلى أساسها. يا بنت بابل مخربتي، طوبى لمن يجازيك جزاءك الذي جازيتنا. طوبى لمن يمسك أطفالك ويضرب بهم الصخرة. المزمور 138 لداود. أحمدك من كل قلبي قدام الآلهة أرنم لك.
أسجد في هيكل قدسك وأحمد اسمك على رحمتك وحقك، لأنك قد عظمت كلمتك على كل اسمك. في يوم دعوتك أجبتني، شجعتني قوة في نفسي. يحمدك يا رب كل ملوك الأرض إذا سمعوا كلمات فمك، ويرنمون في طرق الرب، لأن مجد الرب عظيم، لأن الرب عال ويرى المتواضع، أما المتكبر فيعرفه من بعيد. إن سلكت في وسط الضيق تحييني، على غضب أعدائي تمد يدك وتخلصني يمينك. الرب يحامي عني، يا رب رحمتك إلى الأبد، عن أعمال يديك لا تتخلى. المزمور 139 لإمام المغنين لداود، مزمور. يا رب قد اختبرتني وعرفتني، أنت عرفت جلوسي وقيامي، فهمت فكري من بعيد، مسلكي ومربضي ذريت، وكل طرقي عرفت، لأنه ليس كلمة في لساني إلا وأنت يا رب عرفتها كلها، من خلف ومن قدام حاصرتني وجعلت علي يدك. عجيبة هذه المعرفة، فوق ارتفعت لا أستطيعها. أين أذهب من روحك ومن وجهك؟ أين أهرب؟ إن صعدت إلى السماوات فأنت هناك، وإن فرشت في الهاوية فها أنت. إن أخذت جناحي الصبح وسكنت في أقاصي البحر، فهناك أيضا تهديني يدك وتمسكني يمينك. فقلت إنما الظلمة تغشاني، فالليل يضيء حولي. الظلمة أيضا لا تظلم لديك، والليل مثل النهار يضيء، كالظلمة هكذا النور. لأنك أنت اقتنيت كليتي، نسجتني في بطن أمي. أحمدك من أجل أني قد امتزت عجبا. عجيبة هي أعمالك، ونفسي تعرف ذلك يقينا. لم تختفي عنك عظامي حينما صنعت في الخفاء ورقمت في أعماق الأرض. رأت عيناك أعضائي، وفي سفرك كلها كتبت يوم تصورت، إذ لم يكن واحد منها. ما أكرم أفكارك يا الله عندي، ما أكثر جملتها. إن أحصيها فهي أكثر من الرمل. استيقظت وأنا بعد معك، ليتك تقتل الأشرار يا الله. فيا رجال الدماء ابعدوا عني، الذين يكلمونك بالمكر، ناطقين بالكذب، هم أعداؤك. ألا أبغض مبغضيك يا رب، وأمقت مقاوميك؟ بغضا تاما أبغضتهم، صاروا لي أعداء. اختبرني يا الله واعرف قلبي، امتحني واعرف أفكاري، وانظر إن كان في طريق باطل، واهدني طريقا أبديا. المزمور 140 لإمام المغنين، مزمور لداود. أنقذني يا رب من أهل الشر، من رجل الظلم احفظني، الذين يتفكرون بشرور في قلوبهم، اليوم كله يجتمعون للقتال،
سنوا ألسنتهم كحية حمة الأفعوان تحت شفاههم. احفظني يا رب من يد الشرير من رجل الظلم، أنقذني الذين تفكروا في تعثير خطواتي. أخفى لي المستكبرون فخا وحبالا، مدوا شبكة بجانب الطريق، وضعوا لي أشراكا. قلت للرب أنت إلهي، أصغي يا رب إلى صوت تضرعاتي. يا رب السيد قوة خلاصي، ظللت رأسي في يوم القتال. لا تعطي يا رب شهوات الشرير، لا تنجح مقاصده، يترفعون. أما رؤوس المحيطين بي فشقاء شفاههم يغطيهم، ليسقط عليهم جمر، ليسقطوا في النار وفي غمرات فلا يقوموا. رجل لسان لا يثبت في الأرض، رجل الظلم يصيده الشر إلى هلاكه. قد علمت أن الرب يجري حكما للمساكين وحقا للبائسين. إنما الصديقون يحمدون اسمك، المستقيمون يجلسون في حضرتك. سفر الأمثال الفصل 30. كلام أجورا ابن ياقتا من مسا. قول الرجل لإيثئيل وأكال: إني أبلد من كل الناس، وليس لي فهم إنسان ولا. المزمور 141 مزمور لداود. يا رب إليك صرخت، أسرع إلي، أصغي إلى صوتي عندما أصرخ إليك، لتستقم صلاتي كالبخور قدامك، ليكن رفع يدي كذبيحة مسائية. اجعل يا رب حارسا لفمي، احفظ باب شفتي، لا تمل قلبي إلى أمر رديء، لأتعلل بعلل الشر مع أناس فاعلي إثم، ولا آكل من نفائسهم. ليضربني الصديق فرحمة، وليوبخني فزيت للرأس، لا يأبى رأسي لأن صلاتي بعد في مصائبهم. قد انطرح قضاتهم من على الصخرة، وسمعوا كلماتي لأنها لذيذة، كمن يفلح ويشق الأرض، تبددت عظامنا عند فم الهاوية، لأنه إليك يا سيد يا رب عيناي، بك احتميت، لا تفرغ نفسي، احفظني من الفخ الذي قد نصبوه لي، ومن أشراك فاعلي الإثم، ليسقط الأشرار في شباكهم حتى أنجو أنا بالكلية. المزمور 142 قصيدة لداود لما كان في المغارة. صلاة. بصوتي إلى الرب أصرخ، بصوتي إلى الرب أتضرع، أسكب أمامه شكوايا، بضيق قدامه أخبر. عندما أعيت روحي فيا، وأنت عرفت مسلكي، في الطريق التي أسلك أخفوا لي فخا. انظر إلى اليمين وأبصر، فليس لي عارف، باد عني المناص، ليس من يسأل عن نفسي. صرخت إليك يا رب، قلت أنت ملجئي، نصيبي في أرض الأحياء.
أصغي إلى صراخي لأني قد تذللت جدا، نجني من مضطهدي لأنهم أشد مني، أخرج من الحبس نفسي لتحميد اسمك، الصديقون يكتنفونني لأنك تحسن إلي. المزمور 143، مزمور لداود. يا رب اسمع صلاتي وأصغي إلى تضرعاتي، بأمانتك استجب لي بعدلك، ولا تدخل في المحاكمة مع عبدك، فإنه لن يتبرر قدامك حي. لأن العدو قد اضطهد نفسي، سحق إلى الأرض حياتي، أجلسني في الظلمات مثل الموتى منذ الدهر. أعيت في روحي، تحير في داخلي قلبي، تذكرت أيام القدم، لهجت بكل أعمالك، بصنائع يديك أتأمل، بسطت إليك يدي نفسي نحوك كأرض يابسة. أسرع أجبني يا رب، فنيت روحي، لا تحجب وجهك عني فأشبه الهابطين في الجب. أسمعني رحمتك في الغداة لأني عليك توكلت، عرفني الطريق التي أسلك فيها لأني إليك رفعت نفسي، أنقذني من أعدائي يا رب إليك التجأت، علمني أن أعمل رضاك لأنك أنت إلهي، روحك الصالح يهديني في أرض مستوية. من أجل اسمك يا رب تحييني، بعدلك تخرج من الضيق نفسي، وبرحمتك تستأصل أعدائي وتبيد كل مضايقي نفسي، لأني أنا عبدك. المزمور 144 لداود. مبارك الرب صخرتي الذي يعلم يدي القتال وأصابعي الحرب، رحمتي وملجئي، صرحي ومنقذي، مجني والذي عليه توكلت، المخضع شعبي تحتي. يا رب أي شيء هو الإنسان حتى تعرفه، أو ابن الإنسان حتى تفتكر به؟ الإنسان أشبه نفخة، أيامه مثل ظل عابر. يا رب طأطئ سماواتك وانزل، المس الجبال فتدخن، أبرق بروقا وبددهم، أرسل سهامك وأزعجهم، أرسل يدك من العلاء، أنقذني ونجني من المياه الكثيرة، من أيدي الغرباء الذين تكلمت أفواههم بالباطل ويمينهم يمين كذب. يا الله أرنم لك ترنيمة جديدة برباب ذات 10 أوتار، أرنم لك، المعطي خلاصا للملوك، المنقذ داود عبده من السيف السوء. أنقذني ونجني من أيدي الغرباء الذين تكلمت أفواههم بالباطل ويمينهم يمين كذب، لكي يكون بنونا مثل الغروس النامية في شبيبتها، بناتنا كأعمدة الزوايا منحوتات حسب بناء هيكل، أهراؤنا ملآنة تفيض من صنف فصنف، أغنامنا تنتج ألوفا وربوات في شوارعنا، بقرنا محملة لا اقتحام ولا هجوم ولا شكوى في شوارعنا. طوبى للشعب الذي له كهذا،
طوبى للشعب الذي الرب إلهه. المزمور 145 تسبيحة لداود. أرفعك يا إلهي الملك وأبارك اسمك إلى الدهر والأبد. في كل يوم أباركك وأسبح اسمك إلى الدهر والأبد. عظيم هو الرب وحميد جدا وليس لعظمته استقصاء. دور إلى دور يسبح أعمالك وبجبروتك يخبرون. بجلال مجد حمدك وأمور عجائبك ألهجوا. بقوة مخاوفك ينطقون وبعظمتك أحدث. ذكر كثرة صلاحك يبدون وبعدلك يرنمون. الرب حنان ورحيم طويل الروح وكثير الرحمة. الرب صالح للكل ومراحمه على كل أعماله. يحمدك يا رب كل أعمالك ويباركك أتقياؤك. بمجد ملكك ينطقون وبجبروتك يتكلمون. ليعرفوا بني آدم قدرتك ومجد جلال ملكك. ملكك ملك كل الدهور وسلطانك في كل دور فدور. الرب عاضد كل الساقطين ومقوم كل المنحنين. أعين الكل إياك تترجى وأنت تعطيهم طعامهم في حينه. تفتح يدك فتشبع كل حي رضا. الرب بار في كل طرقه ورحيم في كل أعماله. الرب قريب لكل الذين يدعونه بالحق. يعمل رضا خائفيه ويسمع تضرعهم فيخلصهم. يحفظ الرب كل محبيه ويهلك جميع الأشرار. بتسبيح الرب ينطق فمي وليبارك كل بشر اسمه القدوس إلى الدهر والأبد. سفر الأمثال الفصل 30. كلام أجورا ابن ياقتا من مسا. قول الرجل لإيثئيل وأكال. إني أبلد من كل الناس وليس لي فهم إنسان. ولم أتعلم الحكمة ولم أعرف معرفة القدوس. من صعد إلى السماوات ونزل؟ من جمع الريح في حفنتيه؟ من صر المياه في ثوب؟ من ثبت جميع أطراف الأرض؟ ما اسمه وما اسم ابنه إن عرفت؟ كل قول من الله نقي هو ترس للمحتمين به. لا تزد على كلماته لئلا يوبخك فتكذب. شيئين سألتك فلا تمنعهما عني قبل أن أموت. أبعد عني الباطل والكذب. لا تعطني فقرا ولا غنى. هبني نصيبي من الطعام لئلا أشبع فأجحد وأقول من هو الرب، أو لئلا أفتقر فأسرق وأتخذ اسم إلهي باطلا. لا تشكو عبدا إلى سيده لئلا يلعنك فتذنب. رب جيل يلعن أباه ولا يبارك أمه. جيل طاهر في عيني نفسه
وهو لم يغتسل من قذره، جيل ما أرفع عينيه وجفونه متعالية، جيل أسنانه سيوف وأضراسه سكاكين لافتراس البائسين عن الأرض والمساكين من بين الناس. للعلقة بنتان تقولان هاتي هاتي، ثلاثة لا تشبع، أربعة لا تقول كفى، الهاوية والرحم العقيم والأرض التي لا تشبع ماء والنار لا تقول كفى، العين المستهزئة بالأب والمستهينة بإطاعة الأم، تفقأها غربان الوادي وتأكلها فراخ النسر. ثلاثة يعجزني فهمها وأربعة لا أعلمها، طريق النسر في السماوات وطريق حية على صخر وطريق سفينة في قلب البحر وطريق رجل مع فتاة، كذلك طريق المرأة الزانية تأكل وتمسح فمها وتقول ما عملت إثما. تحت ثلاثة ترتج الأرض وأربعة لا تستطيع احتمالها، تحت عبد إذا ملك وأحمق إذا شبع طعاما، وتحت ممقوتة إذا تزوجت وأمة إذا ورثت سيدتها. أربعة هي الصغرى في الأرض ولكنها حكيمة للغاية، النمل طائفة غير قوية ولكنه يعد طعامه في الصيف، الوبار طائفة ضعيفة ولكنها تجعل بيوتها في الصخر، الجراد لا ملك له ولكنه يخرج كله فرقا فرقا، الوزغة تمسك بالأيدي وهي في قصور الملوك. ثلاثة هي حسنة التخطي وأربعة مشيها جميل، الليث جبار الوحوش ولا يرجع من وجه أحد، الديك والتيس والملك الذي قومه معه. إن حمقت برفع نفسك أو فكرت في الشر فضع يدك على فمك، إن عصر اللبن يخرج زبدا وعصر الأنف يخرج دما وعصر الغضب يخرج خصاما. المزمور 146. هللويا، سبحي يا نفسي الرب، أسبح الرب في حياتي وأرنم لإلهي ما دمت موجودا. لا تتكل على الرؤساء ولا على ابن آدم حيث لا خلاص عنده، تخرج روحه فيعود إلى ترابه، في ذلك اليوم نفسه تهلك أفكاره. طوبى لمن إله يعقوب معينه ورجاؤه على الرب إلهه، الصانع السموات والأرض البحر وكل ما فيها، الحافظ الأمانة إلى الأبد، المجري حكما للمظلومين، المعطي خبزا للجياع، الرب يطلق الأسرى، الرب يفتح أعين العمي، الرب يقوم المنحنين، الرب يحب الصديقين، الرب يحفظ الغرباء، يعضد اليتيم والأرملة، أما طريق الأشرار فيعوجه،
يملك الرب إلى الأبد إلهك يا صهيون إلى دور فدور. هللويا. المزمور 147. سبحوا الرب لأن الترنم لإلهنا صالح لأنه ملز. التسبيح لائق. الرب يبني أورشليم، يجمع منفيي إسرائيل، يشفي المنكسري القلوب ويجبر كسرهم، يحصي عدد الكواكب، يدعو كلها بأسماء. عظيم هو ربنا وعظيم القوة، لفهمه لا إحصاء. الرب يرفع الودعاء ويضع الأشرار إلى الأرض. أجيب الرب بحمد، رنم لإلهنا بعود. الكاس السماوات سحابا، المهيئ للأرض مطرا، المنبت الجبال عشبا، المعطي للبهائم طعامها، لفراخ الغربان التي تصرخ. لا يسر بقوة الخيل، لا يرضى بساقي الرجل. يرضى الرب بأتقيائه، بالراجين رحمته. سبحي يا أورشليم الرب، سبحي إلهك يا صهيون، لأنه قد شدد عوارض أبوابك، بارك أبنائك داخلك، الذي يجعل تخومك سلاما ويشبعك من شحم الحنطة. يرسل كلمته في الأرض سريعا جدا، يجري قوله، الذي يعطي الثلج كالصوف ويذري الصقيع كالرماد. يلقي جمده كفتات قدام برده، من يقف؟ يرسل كلمته فيذيبها، يهب بريحه فتسيل المياه. يخبر يعقوب بكلمته وإسرائيل بفرائده وأحكامه. لم يصنع هكذا بإحدى الأمم، وأحكامه لم يعرفوها. هللويا. المزمور 148. هللويا. سبحوا الرب من السماوات، سبحوه في الأعالي، سبحوه يا جميع ملائكته، سبحوه كل جنوده، سبحيه يا أيتها الشمس والقمر، سبحيه يا جميع كواكب النور، سبحيه يا سماء السماوات، ويا أيتها المياه التي فوق السماوات، لتسبح اسم الرب، لأنه أمر فخلقت، وثبتها إلى الدهر والأبد، وضع لها حدا فلن تتعداه. سبح الرب من الأرض يا أيتها التنانين وكل اللجج، النار والبرد، الثلج والضباب، الريح العاصفة الصانعة كلمته، الجبال وكل الآكام، الشجر المثمر وكل الأرز، الوحوش وكل البهائم، الدبابات والطيور ذوات الأجنحة، ملوك الأرض وكل الشعوب، الرؤساء وكل قضاة الأرض، الأحداث والعذار أيضا، الشيوخ مع الفتيان، ليسبحوا اسم الرب، لأنه قد تعالى اسمه وحده، مجده فوق الأرض والسماوات. وينصب قرنا لشعبه، فخرا لجميع أتقيائه، لبني إسرائيل الشعب القريب إليه. هللويا. المزمور 149. هللويا. غنوا للرب ترنيمة جديدة، تسبيحته في جماعة الأتقياء، ليفرح إسرائيل بخالقه، ليبتهج بنو صهيون بملكهم، ليسبح اسمه برقص،
بدف وعود ليرنموا له، لأن الرب راض عن شعبه، يجمل الودعاء بالخلاص، ليبتهج الأتقياء بمجد ليرنموا على مضاجعهم، تنويهات الله في أفواههم، وسيف ذو حدين في يدهم، ليصنعوا نقمة في الأمم وتأديبات في الشعوب، لأسر ملوكهم بقيود وشرفائهم بكبول من حديد، ليجروا بهم الحكم المكتوب، كرامة هذا لجميع أتقيائه. هللويا. المزمور 150. هللويا. سبحوا الله في قدسه، سبحوه في فلك قوته، سبحوه على قوته، سبحوه حسب كثرة عظمته، سبحوه بصوت الصور، سبحوه برباب وعود، سبحوه بدف ورقص، سبحوه بأوتار ومزمار، سبحوه بصنوج التصويت، سبحوه بصنوج الهتاف، كل نسمة فلتسبح الرب. هللويا. سفر الأمثال الفصل 31. كلام لمؤيل ملك مسا الذي علمته إياه أمه. ماذا يا بني؟ ثم ماذا يا ابن أحشائي؟ ثم ماذا يا ابن نذوري؟ لا تعطي قوتك للنساء، ولا طرقك لمهلكات الملوك. ليس للملوك يا لمؤيل، ليس للملوك أن يشربوا خمرا، ولا للعظماء المسكر، لئلا يشربوا وينسوا الأحكام ويحرفوا حقوق كل أبناء البؤس. أعطوا مسكرا لهالك وخمرا لذوي النفوس المرة، يشرب وينسى فقره ولا يذكر تعبه بعد. افتح فمك لأجل الأخرس وفي دعوى كل يتيم، افتح فمك اقضي بالحق وحامي عن البائس والمسكين. امرأة فاضلة من يجدها؟ فإن ثمنها يفوق اللآلئة، بها يثق قلب زوجها فلا يعوزه ربح، تصنع له خيرا لا شرا كل أيام حياتها، تطلب صوفا وكتانا وتشتغل بيدين راضيتين، هي كسفن التاجر تجلب طعامها من بعيد، وتقوم والليل لم ينتهي بعد، وتعطي أكلا لأهلها ونصيبا لفتياتها، تتأمل حقلا فتأخذه، وبثمر يديها تغرس كرما، تنطق حقويها بالقوة وتشدد ذراعيها، تشعر أن تجارتها رابحة، سراجها لا ينطفئ في الليل، تمد يديها إلى المكب وتمسك كفاها بالمغزل، تبسط كفها إلى البائس وتمد يديها إلى المسكين، لا تخشى على بيتها من الثلج، لأن كل أهل بيتها لابسون قرمزا، تعمل لنفسها أغطية لبسها كتان وأرجوان، زوجها معروف في الأبواب حين يجلس بين شيوخ الأرض، تصنع قمصانا وتبيعها وتعرض مناطق على التاجر، العز والبهاء لباسها
وتضحك على الزمن الآتي، تفتح فمها بالحكمة وفي لسانها سنة المعروف، تراقب طرق أهل بيتها ولا تأكل خبز الكسل، يقوم أولادها ويطوبونها، زوجها أيضا فيمدحها، بنات كثيرات عملن فضلا، أما أنت ففقت عليهن جميعا. الحسن خداع والجمال باطل، أما المرأة التي تتقي الرب فتمدح، أعطوها من ثمر يديها ولتمدحها في الأبواب أعمالها.